لان سلامتك تهمنا، وفرنا لك في وكالتنا في البيستيون مجموعة من الخصائص والمميزات بسياراتنا. عندنا نظام تحديد المسار، رادار التصادم اللي هو راح يكون control بالسياره، عندي كاميرا 360 درجه وبيها ميزة الكاميرا مع الاشارة تفتح لك الاطار الامامي، عندي منظومات حزام، منظومة ايرباك كاملة لكل السيارة امامية وجانبيه، عندي رادار خلفي، والاهم عندي منظومة ان شاء الله يعني السلامة للجميع، منظومة فتح القفل بعد اذا يصير عندك حادث. البستون ضمان 5 سنوات، صيانة مجانية لمدة سنه، موجودة هاي المنظومات بكل سياراتنا. باع هاي منظومة تحديد المسار، وهذا عندنا الرادار هنا راح يكون رادار اللي هو ضد التصادم، وعندنا بها مواصفات اخرى. السلامة تهمنا، سلامه تهمنا مع بستيون الاحسان للسيارات، العنوان ديالى بعقوبة قرب المجسر.